لو اللاعبين عندنا استوعبوا الفكر ان ده شاء الله. انا متفائل باذن الله، ان يعني. شاء الله متفائل باذن الله بان اللعيبه والمجموعه الكويسه، يعني مجموعه كويسه جدا ومجموعه لعيبه مشجعه جدا، ويعني ان شاء الله انا متفائل جدا ان شاء الله باذن الله. مستر برادلي، في اختياراتك لمباراة البرازيل هل اعتمدت على نفسك شخصيا بصراحة، ولا كان اختيارات الجهاز اللي معاك بالنسبة لك محل ثقة كاملة؟ عندي ثقة كبيرة جدا في الطاقم العمل. الطريقة اللي انا بشتغل بيها بسيطة جدا. بشكل منتظم بنتناقش مع الناس اللي حواليا، يقولوا لي ايه اللي هم شايفينه، اللي هم بيفكروا فيه. عندنا مناقشات بشكل منتظم، بعد كده شغل ان انا اخد كل المعلومات، وبعد كده في النهايه بعمل قرار، باخد قرار. لكن المعلومات اللي باخدها من كابتن ضياء، كابتن زكي، مهمه جدا. بشر ان احنا اشتغلنا بشكل جيد جدا. والوقت اللي احنا اشتغلناه مع بعض كان رائع من ناحيه ان احنا نكون رؤيه اللي احنا عايزين نعمله عشان ننجح. البعض قال في وسائل الاعلام ان انت ما كنتش مرحب ان انت تلعب مباراة البرازيل، هل دي حقيقة؟ It's interesting. موضوع شيق يعني. I was very clear. كنت واضح يعني جدا. That in some ways it's not an ideal first بشكل ما هي game when you only have 4 بداية days مثالية to لما يبقى عندك prepare. 4 أيام فقط للتحضير لمباراة زي دي. But in other ways it's a great الشكل الثاني opportunity. هي فرصة جيدة جدا. Because when you play against very good لما teams, بتلعب قدام فريق كبير أو فرق كبيرة، it helps you ده see بيساعدك very clearly أنت تشوف بشكل واضح where you are فين المنتخب بتاعك، and what you need to do in order to وإيه اللي أنت محتاج تعمله to get to that علشان level. توصل للمستوى ده يعني. It makes things very clear. تخلي الأمور واضحة جدا. And you know, again, one of the things that I think is important من الحاجات اللي أنا شايف إنها is that مهمة، as we work with the players, ونحن طالما بنشتغل مع اللاعبين there's a confidence that في ثقة if we work together the right way, إن if احنا we نشتغل مع train بعض بشكل جيد، well, نتدرب بشكل then جيد، we can become a good يبقى team. ممكن نبقى فريق جيد برضو. And you can't be thrown off that if on one day you don't get the result you want. ولازم ما يبقاش دي النهاية ان انت تاخد نتيجة مش جيدة. You know, this يوم من الأيام. journey that we are starting الرحلة اللي احنا بنبدأها to get to the World Cup عشان in نوصل لكأس 2014 in العالم Brazil, إن شاء الله. 2014 في البرازيل ان شاء الله. No journey to the World Cup is مفيش رحلة لكأس smooth and العالم easy. سهلة وبسيطة. Along the way there will be tough moments. دايما هيبقى في لحظات صعبة في الطريق يعني. And you want to make sure that you are working from the beginning to build a mentality in the group. احنا نبني العقلية في المجموعة اللي we can بتقول deal with everything. ان احنا لازم نتعامل مع اي شيء. And so we had a game right at the beginning. كان عندنا مباراة في البداية خالص. helps us understand بتساعدنا ان احنا where we نفهم are as a team احنا فين and كفريق what we need to do وايه اللي in احنا order محتاجين نعمله to علشان improve. نتحسن. honestly لو كان القرار قرارك في ظل الظروف اللي انت قلتها دي كلها، كنت تاخد القرار باللعب مع البرازيل في هذا التوقيت ولا تحاول تأجل الامر؟ honestly ها؟ No, it's in the past. ده ماضي يعني. We needed to get started. احنا كان خلاص كان لازم ان احنا I will consider that as a great escape. It's been great going around and seeing the games in the كان league. جيد جدا ان احنا نروح ونشوف مباريات في الدوري. But then eventually you need to get a list. لكن مع الوقت خلاص لازم يبقى عندك مجموعة get the players into قائمة camp. خلاص وتدخل اللاعبين في المعسكر وتنزل الملعب and start training and تبدأ establish some تتدرب ideas. وتكون بعض الأفكار تحطهم على الملعب وتجرب. So I'm comfortable with that. أنا سعيد بده يعني. انت ترجمت تعليقي يا عبد الرحمن؟ كابتن طبعا. قلت ايه؟ تعليقي انا قلت هو هروب كبير من السؤال يعني. ها؟ That was a great escape from the question. مستر برادلي، بتعتبر ان تجربة البرازيل فتحت ليك كثير من المشاكل كنت انت في غنى عنها مع بداية مشوارك؟
Not with the team. مش مع الفريق على الأقل يعني. امال مع مين؟ With who? No, I understand. أنا فاهم. Because there's so much interest in football in Egypt. الناس بتعشق كرة القدم في مصر، في اهتمام كبير بيها. Everyone I meet. كل الناس اللي بقابلهم تقريبا. Saw the game. شافوا المباراة. Has opinions. عندهم آراء. Some good. في آراء جيدة. Some not so good. في آراء مش جيدة. So it's natural that whenever you play a match. طبيعي أنت لما تلعب مباراة. There'll be a lot going on. يبقى في حاجات كتير بتحصل يعني. But when you are the coach, لكن لما تبقى المدرب you must have a vision. لازم يبقى في رؤية of what the team needs to do. اللي الفريق محتاج إنه يعمله. And you take from every match what was good. تاخد من كل مباراة الإيجابيات والسلبيات. And you can't let what is being discussed. وما تقدرش تخلي المناقشات اللي بتحصل من كل الناس get in the way of the vision. تقف في طريق رؤيتك يعني. And I feel good about that. وأنا بشعر معنى كده إن أنت لا تهتم بالضغوط الجماهيرية أو الإعلامية، وأنت واثق من مساندة اتحاد الكورة ليك بصرف النظر عن أي ضغوط أخرى. I think that بعتقد إن this was a first step. ده كان خطوة أولى فعلا. I won't say مش هقول إن that it was a good step or a bad خطوة step. جيدة أو وحشة. It was a first step. كانت خطوة أولى. First step in terms of working with خطوة أولى players. من ناحية العمل مع اللاعبين. And again, you learn very quickly ونتعلم بسرعة. when you coach, especially national لما تبقى مدرب بالتحديد كمان للمنتخبات. The part that you can control. الجزء اللي أنت تقدر تتحكم فيه. And the part you can't control. الجزء اللي أنت ما تقدرش تتحكم فيه. And I will make sure that with our coaching staff دايما هفضل متأكد مع الجهاز ومع الفريق إن في تركيز on what we're doing. باللي احنا بنعمله. There's a confidence in the way we go about things. في ثقة بالطريقة اللي احنا بنتعامل فيها مع الأمور. And I believe over time that the people will see that. وبعتقد إن مع الوقت الناس هتشوف الكلام ده. كابتن زكي، أنت اشتغلت مع مستر برادلي. هل هو طبيعته في المباريات بيفضل واقف على الخط صامت، ولا دي ظروف هذه المباراة احنا لاحظنا ده؟ لا طبيعته مش صامت، هو بس ما بيكون في حاجة يحتاج يقولها بيقولها، غير كده هو بيركز. هو بيقول لك انا بركز في الفرقة زي ما اللعيبة بتركز في الماتش، انا ما هشوف في زاويات يعني في مثلا باصة هو ما يشوفها، اللعيب اللي يشوفها، سيب اللعيب يبدع، وبعد كده انت حط النقط بتاعتك، ولما يجي في نص جوه اوضه اللبس قول له بهدوء، انما هتقعد تشوح كده لا اللعيب سامع. يعني انت بتلعب في سكتي 50-60 الف، لا اللعيب سامع ولا هو شايف، وانت بس حتى لو هو انت بتنرفزه جوه ما بيركزش. وبيديك مثل بكتير في مدربين اليكس فيرجسون، فينيجر، مورينيو، كل ده بنشوفهم بيتفرجوا في الماتشات العالميه قاعدين ومركزين في الماتش كانهم بيلعبوا وبينقطوا كل حاجه، ما بيقعدش يشوحوا اللعيبه كده. هو بيقول بس انا بشوف دي في مصر كتير، هو مسميها كده يقول لك بس دي حاجات للتلفزيون، ده اداه تلفزيون، مش مالوش اي دعوه بالماتش ولا دخل بالماتش. اوكي، انا هسال مستر برادلي دلوقتي يا عبد الرحمن، يعني هل بيعتبر من خلال مشاهداته للدوري المصري ان المدربين عندنا طول الوقت واقفين على الخط عمالين مدينها، فهل ده يعني جاست شو، ولا ده من قواعد التدريب؟ نتعرف على الإجابة ولكن بعد الفاصل.